خوتي اليوتوبورز، خواتاتي اليوتوبوزات، معكم الزهرة اليوتوبوز، ومرحبا بكم عندي في القناة. نبداو بسم الله على بركة الله. كاينه البطاطا الفوق دايرة اورو و78 سنتيم، فيها 2 كيلو. عندنا الفريز ديال الاسباني، هذا الثمن ديالو شوية رخيص، فيه نص كيلو، كيبقى باورو و99 سنتيم. كاينه هاد المطيشه هادي عاود حتى هي زوينه، كتجي زوينة في شلاضه، دايرة 2 الاورو و19 سنتيم للكيلو. كاين هاد الدنجال هذا حتى هو، هذا ديال الاسباني، داير اورو 29 الكيلو. كاينه l'avocat حتى هي دايرة 99 سنتيم من la pièce. كاين التفاح، التفاح هذا فيه كيلو، داير اورو و99 سنتيم. كاين عندنا هاد التفاح هذا، هذا ديال فرنسا، كيبقى 3 اورو 27، ولكن راه 3 كيلو هادي البنات، double XL. كاين هاد النوع هذا ديال التفاح حتى هو، هذا كيكون حمر وصغير، فيه 2 كيلو، هادي ديال فرنسا، عامله 2 الاورو 99. l'ananas عامل اورو 99 la pièce. ال mangue تبارك الله كاين quantité كبيره، داير اورو و59 la pièce. كاين الشامبينيون دايرين فيه تخفيض ديال 30%، كيبقى غير باورو و4 سنتيم. هاد العلبة هادي ديال 200 غرام. البورو تا هو دايرين فيه تخفيض ديال 30%، كيبقى غير ب2 اورو 9، فيه نص كيلو. البطاطا حتى هي فيها تخفيض ديال 30%، كتبقى حتى هي غير ب2 اورو 9 سنتيم، فيها كيلو ونص. هاد المطيشه الصغيرة هادي اولا tomate cerise حتى هي دايرين فيها promotion ديال 30%، كتبقى غير ب2 الاورو 44، فيها 300 غرام. خيزو حتى هو دايرين فيه تخفيض ديال 30%، كيبقى باورو 88، فيه كيلو ونص. بغيت ن partager معكم هذا البنات حتى هو، ولكن كاين هاد ال tomate cerise هادي، هاد الصغيرة هادي ديال المغرب، كيلو داير 4 اورو و99. هنا لقيت هادشي كلشي تقريبا داير 99 سنتيم. كاين هاد la salade هادي دايرة 99 سنتيم، هاد la salade ديال l'Espagne. كاينه هاد الخص هذا تا هو، خص تا هو داير 99 سنتيم. وكاين الفجل قبطه دايرة 99 سنتيم. بالنسبة لل salade والخص، كل وحده يعني كل pièce دايرة 99 سنتيم. كاين هاد الخيار تا هو داير 99 سنتيم la pièce. تبارك الله اليوم كاين داكشي ب quantité كبيرة. كاين هاد النوع هذا ديال ال salade حتى هو داير 99 سنتيم ال pièce. كاين هاد ال tomate cerise حتى هي ديال المغرب، هاد الصغيرة دايرة 99 سنتيم، فيها رابعه. جايبين لكم هاد l'aspirateur هادي، هادي يلاه حطوها جديدة، هاد l'arrivage ديال اليوم، كانت دايرة 59 و99 سنتيم، دابا غتبقى غير ب44 اورو و99، ناقصين منها 15 اورو. ولكن باش تستافد من هاد العرض خاص تكون عندك التطبيق اولا l'application ديال Lidl Plus، وفيها الضمان ديال 3 سنين. هاد la marque ديال Parkside راه زوينة الاخوان. جايبين لكم هاد formule هذا ديال تصبين الحوايج، هادوك les capsules اللي كيداروا في ماكينة الصابون، فيه 48 تصبينه، double XL، دايرين فيه التخفيض ديال 10%، كيبقى غير ب8 اورو 99. لقيت هاد التقيشرات هادو فيهم 5 ديال les pièces، دايرين 3 اورو و99 سنتيم، فيهم pourcentage ديال 81% قطن. لقيت هاد les t-shirts حتى همايا جايبينهم l'arrivage ديال اليوم، دايرين 3 اورو 99، 95% قطن، وفيهم اللوينات، فيهم هاد l'orange هذا، فيهم البيض، فيهم هاد ال pistache. كاينين هاد الشورطات هادو تا هما لقيتهم جايبينهم في l'arrivage ديال اليوم، دايرين 4 اورو 99، هادو ديال البنات، 95% قطن. هاد الجاكيطات ديال الجين. هادو كنبغيو نلبسوهم في الصيف في الحقيقه، شي حاجة زوينه. la marque اسماغا، دايرين 11 اورو 99 سنتيم، وفيهم اللوينات، فيهم هاد الزرق، فيهم هاد ال blanc cassé، وفيهم هاد الخضر. هادو راه خفافه الاخوات، هادو راه ديال الصيف اولا ديال الربيع، كيتلبسوا مع الكساوي، كيتلبسوا مع الصايات، كيجيو خفاف وزوينين. والجين ديالهم ماشي داك الجين القاصح بزاف، جين خفيف. و la matière باش مخدومين البنات 100% coton، 100% قطن. جايبين هاد السريولات حتى هما ديال الجين. هاد السريولات هادو كيتماشاو مع هاد الجاكيطات اللي وريتكم دابا شويه، كيجيو زوينين هادو. جايبينهم في اللوينات ديال الجاكيطات نيت، بحال هاد الباج هذا تجي معاه نيت هاد الجاكيطه هادي في هاد اللون، كيجي ensemble زوين. ولا ممكن الجاكيطه تكون في اي لون ماشي مشكل، غتجي زوينه. هاد اللوينات هادو كيتماشاو مع بعضياتهم، كيبقاو ب 12 اورو و 99 سنتيم. جايبين هاد السريولات هادو تا هما كيجيو كيتلبسوا عراض، كيجيو زوينين هادو، فيهم اللوينات، فيهم الكحال، فيهم الخضر، فيهم هاد الباج هذا تا هويا، كيبقاو ب 7 اورو و 99 سنتيم. جايبين هاد les t-shirts حتى هما ديال الدراري، كاين فيهم هاد اللوين هذا، هاد الاحمر، وكاين فيهم هاد ال bleu marine. الثمن ديالهم كيبقى ب 6 اورو و 99 سنتيم. المادة باش مخدوم 100% قطن. لقيت هاد الشورطات هادو يقدروا يمشيو مع هاد التيشيرت هادو، يجيو زوينين. هاد ال short bleu marine يجي مع هاد التيشيرت احمر، يجي زوين. هذا 98% قطن، في هاد اللون هذا، هاد ال bleu marine، وفي هاد الخضر. كيبقاو ب9 الاورو و99 سنتيم. لقيت هاد les housses de couette حتى همايا، هادو مخدومين حتى همايا غير بالقطن، ها هي 100%. كاين فيه هاد اللون هذا وهذا اللي فيه الخزي وال bleu marine. العبار اولا القياس اللي فيهم 220 على 240، كيبقاو غير 17 اورو و99. كاينين هاد الشكيلات هادو حتى هما زوينين، مخدومين حتى هما غير بالقطن. فيهم حتى هما اللوينات زوينين، فيهم هاد ال bleu marine هذا، فيهم هذا اللي فيه ال blanc cassé والكحل، وفيهم هذا اللي فيه الخضر حتى هويا وال bleu marine. هادو شوية زايدين في الثمن، كيبقاو ب 21 اورو 99، ولكن العبار ديالهم مختلف، فيهم 240 على 260. كاينين هاد les draps housses حتى همايا. هادشي كلشي الاخوان، هادشي كلشي qualité زوينه، حيت كلشي مخدوم غير بالقطن. هاد les draps housses كيف قلت لكم كيبقاو غير ب 9 الاورو 99، فيهم 180 على 200، وفيهم اللوينات. هاد les draps housses راه كيتماتشاو مع دوك les housses couettes اللي وريتكم قبل، يجيو زوينين حيت اللوينات فيهم جايبينهم مقاربين. بحال مثلا هذا يجي زوين مع هاد اللون هذا، ولا يجي نيت مع هاد اللون، ولا مثلا هذا عاود يجي زوين مع هذا. صراحة اللوينات فيهم زوينين. كاينين عاود هاد les couvre-lits هادو، جايبين فيهم تما اللوينات، كاين هاد ال gris هذا وكاين هاد الموف، كيبقاو ب 12 اورو 99 سنتيم. قبل كنت بارطاجيت معكم واحد الفراشات ديال الطوموبيلات، كنت لقيتهم في اكسيون، 4 ديال les pièces لقيتهم ب5 اورو يمكن وشي حاجه. La matière باش مخدومين يمكن بالكاواتشو، المهم واحد البلاستيك قاصح. هادو تاني لقيتهم في ليدل، شي حاجة اخرى هادي، يعني مختلفين على هادوك اللي كنت شفت في اكسيون. تما 4 ديال les pièces كيبقاو ب 8 اورو و 99 سنتيم، وفيهم ال garantie ديال 3 سنين. لقيت هاد المضوله هادو تا همايا، دايرين 4 اورو 99 سنتيم. صراحة بالمقارنة مع بلايص اخرين هادو كيبقاو رخاص. كاينين هاد البلاطويات عاود décoratifs، لقيتهم دايرين ليهم غير 5 اورو و 99. فيهم جوج ديال الانواع، فيهم هادو اللي كيجيو مربعين وفيهم هادو اللي كيجيو دايرين. شوف لقيت شي وحدين محلولين. نوريكم الموديل ديالهم كيفاش داير. كيجيو على هذا الشكل هذا. العبار ديالهم 30 و500 على 20 و500. كاين هذا الشكل الداير حتى هوايا، كيجيو حتى هما على هذا الشكل هذا. لقيت هاد القريعات حتى هما جايبينهم، هادو ديال les épices اولا ديال الاقامه، فيهم 3 سنين حتى هما ديال ال garantie. كديري فيهم البزار، كديري فيهم ملحه، كديري فيهم الاقامة اللي يمكن لك تطحنيها، يعني بحال حيت انا دابا حليت واحد القريعه باش نوريكم كيفاش دايرة من الداخل. لقيت فيها في الغلاقه ديالتها لقيت فيها واحد اللعيبة اللي كتدوريها كتطحن لك، بحال دابا البزار ولا ملحة غليظة الا درتيهم في هاد القريعات وبغيتي تخوي منهم كطحنيهم وكتخوي. مني حليت لها الغلاقه شوفوا كيفاش دايرة من الداخل. الثمن ديالهم كيبقى غير ب5 اورو و99 سنتيم. وبما ان الصيف على الابواب والناس كتبغي تسافر، ها هما جابوا لكم واحد ال compresseur pour les pneus، هذا اللي كينفخ البنوات، دايرين فيه التخفيض ديال 20%، كيبقى غير ب 11 اورو و99.